السلام عليكم شباب، وصلت لنا الوجبة اليوم ان شاء الله. ببغاء الدرة هندي انتاج عراقي، كل الالوان ان شاء الله موجودة، حبري، سمائي، اصفر، ابيض، رصاصي، زيتوني، ليموني، اخضر. هنا عندنا conure الاناناس، وذن هنا عندنا براكيت المغرد، ذن اصفر، ابيض، حبري، ماكس راس وديل ابيض. اكو هنا ابيض نقي، سمائي، اصفر، حبري. عندنا ذني هنا نيباليات، نيبالي الامريكي الخشن، كله ياكل نريد. عندنا هنا درر خضر. اكو هنا عندنا كوكتيلات، كوكتيل شكري وابيض عيون حمر. عندنا هنا شجر رصاصي، واكو ذني الحلويات، كله ياكل من اليد، كله علمته ياكل من اليد. روز اصفر عين حمراء.